أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ما شاء الله. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. سبحان الله ما شاء الله. إن هذا ما كنتم به تمترون. الله ما شاء الله. إن المتقين في مقام أمين. ما شاء الله. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون. ما شاء الله. يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. ما شاء الله. كذلك وزوجناهم بحور عين. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموت
الجحيم لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون ما شاء الله فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون صدق الله العظيم.